السلام عليكم ورحمة الله. وصفتنا لليوم كنافة بالقشطة، مرة رهيبة، مقرمشة من الخارج وطرية من الداخل. وإذا تحبوها تظل معاكم مقرمشة لوقت طويل بشرح لكم بالفيديو، وإذا تحبوها طرية أيضا بشرح لكم. بسوي معاكم الكنافة بالفرن، وكمان بسويها على الغاز بوقت قصير جدا، 10 دقائق فقط، وأحلى كنافة على الغاز جاهزة. ولعمل الكنافة بالقشطة يلا نبدأ بطريقة التحضير. ولعمل الكنافة أولا بنبدأ بعمل القطر أو الشيرة. ولعمل القطر أو الشيرة بنحط في قدر كوبين سكر وكوبين ماء وعصير نصف ليمونة، وبنخلط مكونات القطر تمام، وبنحط القدر على نار عالية حتى يبدأ القطر في الغليان، وبعدين بنقص النار وبنخليها هادئة لمدة 5 دقائق. وبعد مرور ال5 دقائق بنحط ملعقة كبيرة عسل، بنخلط تمام. إضافة العسل ما بيخلي القطر يتسكر لو حتى ظل معاكم لفترة طويلة. وبعدين بنخلي القطر أو الشيرة على نار هادئة لمدة 10 دقائق، أو حتى تحصلوا على القوام المناسب. إذا تحبوا الكنافة مقرمشة فخلوا القطر على النار لمدة 20 دقيقة حتى يصير معاكم ثقيل وما يطري الكنافة. وإذا تحبوا الكنافة طرية خلوا القطر على النار لمدة 10 دقائق فقط. وبعد ما جهزنا القطر أو الشيرة بنصب القطر في وعاء، وبنحط عليه نصف ملعقة صغيرة فانيلا عشان الطعم والنكهة، وبنخليه جانبا حتى يبرد تماما. ولعمل الكنافة بالقشطة بنحتاج لمغلف كنافة 500 جرام، ما يعادل نصف كيلو. هنا أنا قطعت الكنافة بالسكين، ممكن تفرموها بمحضرة الطعام أو حتى تكسروها باليد حسب رغبتكم. أنا قطعت عجينة الكنافة بالسكين إلى شعيرات صغيرة. وبعدين بنحط على عجينة الكنافة 2 ملاعق كبيرة سكر بودرة وملعقة كبيرة من القطر يلي سويناه مسبقا. إضافة السكر والقطر بيعطينا لون حلو للكنافة. وحطيت كمان على عجينة الكنافة كوب سمن مذابة. استخدموا أي نوع سمن متوفر عندكم أو زبدة مذابة، لكن استخدام سمن بطعم حلو بيعطي طعم حلو للكنافة. بنفرك عجينة الكنافة تمام حتى تتشرب السمن بالكامل. وبعد ما خلصنا من فرك عجينة الكنافة بالسمن بنجهز الصحن يلي بنحط فيها الكنافة. هنا أنا بسوي عجينة الكنافة بصحنين. ممكن تسووا عجينة الكنافة الموضحة بصحن واحد فقط قياس 26 إذا تحبوها مرتفعة، لكن أنا بسويها بصحنين عشان أسوي كمان معاكم الكنافة على الغاز. بحط في الصحن يلي قياسه 26 ملعقة كبيرة سمن، وبوزع السمن بالتساوي لجميع أنحاء الصحن. وبعدين بنحط كمية مناسبة من الكنافة وبنضغط عليها تمام حتى تصير معانا الكنافة متماسكة وما تتفكك بعد الاستواء أثناء قلب الصحن. وبسوي كمان سور بأطراف الصحن عشان ما تخرج القشطة وتنحرق أثناء الاستواء. وهنا الصحن الثاني يلي بنسوي فيه الكنافة على الغاز. بحط كمية أيضا من عجينة الكنافة وبضغط عليها حتى يصير معي شكل الكنافة مرتب ومتماسك، وبسوي كمان سور بالأطراف أيضا عشان القشطة ما تنحرق أثناء الاستواء. بعد ما وزعنا عجينة الكنافة في الصحون بننتقل لعمل القشطة. ولعمل القشطة بنحتاج 2 أكواب ونصف حليب سائل، وبنضيف كمان 2 ملاعق كبيرة سميد ناعم.
و2 ملاعق كبيرة من الشذورة ونصف ملعقة صغيرة فانيلا، وبنخلط تمام. وبعدين بنحط 3 ملاعق كبيرة سكر وبنخلط تمام. بنحط القدر على النار وبنخلط بشكل مستمر حتى يثقل الخليط. طبعا إذا تحبوا القشطة متماسكة اكتفوا ب2 أكواب ونصف حليب سائل، وإذا تحبوها أخف شوية ممكن تضيفوا كمان نصف كوب مثل ما سويت بالفيديو مع الخلط بشكل مستمر حتى ما تتكتل معنا القشطة. هنا أنا كمان ضفت قشطة قمر بتعطي طعم رهيب للقشطة. ممكن تحطوا علبة قشطة عادية. وبعدين بنستمر بالخلط لمدة 3 دقائق. بعدين بنشيل القشطة من على النار وبعدين بنحطها على صحون الكنافة مباشرة، لأن القشطة لو بردت شوية ما بتنسكب معاكم لأنها بتجمد بسرعة. وبعد ما صبينا القشطة على صحون الكنافة بنخلي القشطة تبرد تماما حتى تصير معانا طبقة القشطة متماسكة، لأنه لو حطينا طبقة الكنافة على القشطة وهي ساخنة بتختلط عجينة الكنافة مع القشطة وما بيكون شكل القشطة طبقة متماسكة مرتبة. لذلك خلوا القشطة تبرد تماما وبعدين بنحط باقي كمية الكنافة. وبعد ما غطينا القشطة بباقي كمية الكنافة بحط الصحن الأول في فرن ساخن مسبقا في الرف الثاني من تحت حتى تبدأ الأطراف تحمر، وبعدين بنشغل فوق. وإذا نحب الكنافة مقرمشة بزيادة بنخلي النار هادئة جدا حتى تتحمر من جميع الجهات عشان تصير معانا مقرمشة زيادة. مدة استواء الكنافة بالفرن حوالي ربع ساعة، بتاخذ معكم حتى تستوي من تحت حوالي 10 دقائق ومن فوق مدة 5 دقائق. وإذا تحبوها مقرمشة خلوها على نار هادئة جدا حتى تتحمر براحتها وتصير معاكم مقرمشة. وبعد ما نخرج الكنافة من الفرن بنقلبها وهي ساخنة عشان تنقلب معانا بسهولة. وهنا أنا سويت الكنافة مرتين، مرة خليتها تتحمر براحتها وأخذت اللون البني الحلو، وكمان خليت القطر ثقيل حتى تصير معي الكنافة مقرمشة، وكانت النتيجة الطبقة الخارجية مقرمشة وطعمها لذيذ جدا. وسويت كمان كنافة مرة ثانية وخليتها تتحمر تحمير ذهبي ورشيتها بالقطر وهي ساخنة جدا حتى نحصل على كنافة طرية. ما شاء الله الكنافة جدا رهيبة بكلا الحالتين. وبعدين بننتقل لعمل صحن الكنافة الصغير على الغاز. بنخلي الشعلة هادئة جدا وبنحط الصحن على النار وبنبدأ بتحريك الصحن من أول ما حطينا الصحن على الغاز، وبنستمر بتحريك الصحن حتى تبدأ الأطراف تحمر. وبعدين بنقلب الكنافة بواسطة صحن ثاني، ممكن نفس الشكل مع دهن الصحن بشوية سمن، أو ممكن نحط غطاء مقلاة أو أي صحن عندكم. وبنخليها تتحمر من الجهة الثانية مع التحريك بشكل مستمر حتى تتحمر من جميع الجهات وما تنحرق. وده شكل الكنافة بعد ما استوت. بنحط عليها القطر أو الشيرة وبنقدمها مرة لذيذة وسريعة. جربوها. وأخيرا أتمنى تكونوا استمتعتوا بفيديو اليوم. شكرا للمتابعة. في أمان الله.